اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا صباح الفل والورد والياسمين على أحلى وأغلى متابعين. حبيت بقى أصبح عليكم صباح كده بسرعة. من سوق بكوس. كنا نازلين نجيب خضار ونجيب فطار الصبح. وبصراحة لقيت كده الحاجات الجميلة اللي تفتح النفس على الصبح، السمك وأنواعه. بصراحة في أنواع كتير أنا أول مرة أشوفها. قلت لا، لازم أوريكم. ينفع أن أنا أشوف الحاجات دي الجميلة دي وأنتوا لأ؟ قلت لأ، لازم تشوفوا انتوا كمان الحاجات الحلوة دي. حبيت بقى انا اوريكم بقى السمك الجميل دوت صورته. وما احلاه وجماله، وكفايه بس ان هو بصوا تحس ان السمكية لسه صاحيه كده طازه. وهو فعلا كل السمك طازه. السوق كله باكمله حاطط السمك كده، تحس ان هو لسه صاحي. وفعلا في ناس حاطه سمك صاحي، اللي هو البولتي، حاطينه في حواض. والله انا شفته بيلعب، بس اتكسفت بصراحة ان انا اصور. قلت لو رحت حلقة شادر السمك اللي هو في ابو قير، هصور لكم واوريكم. بصوا كده، لقيت انواع غريبة بيقولوا عليها. في طبعا انا عارفة البولت، عارفة البوري، عارفة الفسيخ، عارفة السردين، الجمبري. في بقى سمك اسمه سمك البغبغان. فعلا فعلا ملون كده وشكل البغبغان. وغالي جدا. وفي سمك كمان اسمه سمك السيف او السافوريا، حاجه زي كده، مش عارفه، المهم حاجه بتتخنقي بيها. بس عباره هو مبطط خالص وعامل زي الورقه. بقوله، يقول لي سمك مبطرخ. اقول له، قال لي والله كله بطاريخ. فبنت خالتي قالت لي فعلا السمك ده بيبقى كله بطاريخ. وهم عارفينه هناك وبيعملوه يعني. بس الله اكبر، السمك هناك يفتح النفس. يعني ما تقوليش بقى انا هنزل السوق اشوف في سمك النهارده طازه ولا لا. لا، انت هتنزلي تشتري اللي نفسك فيه وهتيجي. والخضار كمان طازه. وبصراحه تنزلي كده السوق نفسك تتفتح على كل حاجه. السوق ده بالنهار خضار وسمك وكل حاجه انت تحتاجيها من طلبات البيت. تعالي بقى بالليل نتمشى فيه. انا كنت نزلت الفيديو قبل كده ان احنا نزلنا خدنا جولة كده في سوق بكوس بالليل. بالليل بقى محلات الملابس، محلات الأحذية. تحبي تتمشي في محلات الاكسسوار، تحبي تتمشي فيه كمان بالليل. يعني الله أكبر، الشارع ده ليل ونهار ما بيونش. شغال الصبح خضار وسوق وكده. وبالليل المحلات بقى زي ما انتم شايفين كده، ترابيزات اهي، في ترابيزات مقفلة. بيبدأوا بقى الساعة 4 كده، بيكون السوق طبعا أجواءه خفت. والناس اللي فرشة خضار أو سمك أو كده لمت. بيبدأوا هما بقى إيه يفتحوا الفرش بتاعهم. هسيب لكم الفيديو بتاع الجولة بتاع سوق بكوس بالليل بتاع الملابس وكده. هحط لكم في أول تعليق مثبت تحت لو حابين تتفرجوا عليه يعني. ما تنسوش بس تحطوا لي اللايك، أهم حاجة. حطوا لي لايك وسيبوا لي تعليق حلو من تعليقاتكم الجميلة اللي دايما بتشجعني. ربنا يجازيكم كل خير يا رب ويسعدكم. ده كمان يعني ممكن تكون أكترية السوق ما حطش خضاره لسه، لأن احنا كنا نازلين بدري. الشارع ده على طول زحمة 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 والله العظيم. بس أنا اتبسطت يعني. أنا كنت بنزل مع بنت خالتي رايحة تجيب طلب أو كده، كنت حابة ننزل معاها عشان أشوف المكان. زي ما قلت لكم قبل كده، طبعا أنا بقالي كتير منزلتش اسكندرية. وكنت حابة إن أنا أنزل في أي مشوار هي رايحة فيه. بصوا السمك، الله أكبر يعني ما شاء الله. يعني حاجة كده بصوا بتتكلم لوحدها. وبعدين انواع كتيره قوي بصراحه. يعني بنت خالتي طبعا قالت لي، انا جربت فيها انواع من الانواع دي وجميله، وهي مش حاجه رخيصه يعني، ده انواع غاليه. لقيت بقى اللي هو عايزه بغبغان واللي عايزه فرخه. هو اسمه كده سمك بغبغان. وفي سمك اسمه سمك فرخه، طبعا سمك تعابين عارفينه. السمك السيف دون برضو كنت اول مره اشوفه. بس مبطط جدا، مبطط كده يعني. انا بقول يا رب هي تاكل فيه ايه ده. قالوا لي لا، ده كله بطاريخ وغالي يعني. تقريبا الكيلو بتاعه ساعة ما سألته كان عامل 60 جنيه أو 70 جنيه. الراجل ده ما شاء الله عليه في أول السوق. ليه زبونه يعني. حاطط جميع أنواع السمك اللي تخطر على بالكم. حاطط أنواع كتيرة جدا. بس يمكن أنا التصوير ما كانش مساعدني شوية. أنا عايزة أوريكم سمك البغبغان.
اهو دوت سمك اللي في الوش ده على طول الملون البرتقاني ده، وده سمك البغبغان، واللي جنبه سمك الفريخ. في سمك بقى تعابين وسمك السيف وسمك سردين و... والجمبري والكابوريا، الحاجات بصوا طازة طازة. وفي ناس حاطة البولتي ده بيلعب كده، حاطينه عاملين له حواض صاحي، انتي بتصطاديه او هو بيصطادهولك كده صاحي، تنقي السمك اللي انت عايزاه بيلعب. بس الضبع على قد كده ما لقيتش حد حاطط سمك مكرونة. والله العظيم يعني انتوا لو هتدققوا كده في الفيديو من اوله لاخره مش هتلاقوا سمك مكرونة خالص. مش عارفة ايه السبب في كده، ولا بلدي ولا مستورد. ودول طبعا لو حطوا مستورد يبقى عيب في حقهم قوي، ده بلد السمك، ما ينفعش يحطوا حاجة مستوردة. ما شاء الله، الله أكبر. يعني كانت جولة جميلة جدا في السوق. دخلنا بقى على الفرن، جبنا العيش وجبنا فطرنا وروحنا نفطر. أنا بحب العيش الأبيض بتاع اسكندرية ده قوي، عيش خفيف وحلو كده، بحب أحط عليه الجبنة كده وآكل، بيبقى بصراحة طعمه جميل، خفيف كده مش تقيل العيش الأبيض ده. وبعدين اصبروا بقى، ده ضحكوا عليا. ده انا كنت واقفه بقول له ايه يعني جبنا العيش، بنت خالتي حتى سمعتني وسابتني خالص، واقفه بتضحك عليا هي كمان. بقول له ايه، ممكن تديني قفص احط عليه العيش؟ قال لي قفص ايه، قفص فراخ؟ قلت له لا عايزه قفص من ده. قال لي لا اسمه شراعه. قلت له طب ماشي هات شراعه مش مشكله، احط عليها العيش. خدته وحطيته وهوته بره كده. آه، يعني في بعض الكلمات مختلفة بصراحة، يعني مش عارفة كانوا قالوا لي برضو على حاجة تانية. شراع شراع مش مشكلة. أشوفكم على خير إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.